يعني ايه كلمة باوربوينت برزنتيشن؟ وايه هو اصلا برنامج الباوربوينت؟ وتابع لشركة ايه؟ وايه هي الاستخدامات الكتيرة جدا للباوربوينت؟ عايز تعرف اجابات الاسئلة دي؟ تابع معايا الفيديو للاخر. اهلا بيكم في الفيديو الثاني من كورس الباوربوينت للمبتدئين، واللي هنتكلم فيه النهارده عن ايه هو الباوربوينت وايه هي استخداماته الكتيرة. مبدئيا يا جماعة، الباوربوينت هو تطبيق او ابلكيشن تابع لشركة مايكروسوفت المشهورة جدا. شركة مايكروسوفت دي عندها مجموعة من التطبيقات تحت اسم مايكروسوفت اوفيس، واكيد انت في اي يوم في حياتك سمعت اسم مايكروسوفت اوفيس. مايكروسوفت اوفيس هي مجموعة من التطبيقات، اشهرهم طبعا على الاطلاق مايكروسوفت وورد او اللي احنا بنقول عليه الوورد، وفي غيره كتير زي الاكسل او الفرونت بيج او الباوربوينت واللي هو موضوعنا في الكورس. الباوربوينت كان الهدف الاساسي اصلا من انشائه ان هو يكون برنامج للعروض التقديميه، او بمعنى اصح هو برنامج تقدر تقدم فيه كل البرزنتيشنز بتاعتك. في ناس كتير عندها لبسه في الموضوع ده بين الباوربوينت والوورد. فالوورد هو برنامج لكتابه النصوص على هيئه صفحات، زي مثلا بحث مفصل عن موضوع معين، لكن الباوربوينت هو هيكون طريقه عرضك للبحث ده بصوره ملخصه على هيئه بقى نقط ورسوم بيانيه وتوضيحيه. الغرض منها ان انت بتقدم فكره عامه عن الموضوع بتاعك. او مثلا انا هنا كاتب قدامك اهوت ايه هو الباوربوينت او ما هو الباوربوينت. ما ينفعش مثلا كل الكلام اللي انا بقوله لك ده اكتبه كده، ما بقاش برنامج للعروض التقديميه. ممكن اعمل كده عادي جدا في الوورد، لكن ما اقدرش اعمل كده هنا. فهمتوا قصدي؟ تمام. طيب انا بستخدم الباوربوينت في ايه؟ الهدف الاساسي من الباوربوينت زي ما اتفقنا هو العروض التقديميه. طبعا ده بيفتح مجالات كتيره جدا، فاي حد في العالم حاليا عنده موضوع معين عايز يعرضه او يقدمه، اول حاجه بتيجي في دماغه هو برنامج الباوربوينت. تاني حاجة هي الرسوم البيانية، وزي ما اتفقنا من المرة اللي فاتت إن الباوربوينت مشهور جدا بالرسوم البيانية. وهو الحقيقة البرنامج بيوفر لنا كمية مهولة من الرسوم والأشكال البيانية اللي تقدر تستخدمها براحتك. كمان الباوربوينت بيستخدم في تصميم الرسوم التوضيحية أو الإنفوجرافيك، في برامج كتير بتعرف تعمل كده أنا عارف، وبتعمل كده أحسن منه كمان. لكن الفكرة هنا يا جماعة إن الباوربوينت أنت تقدر تعمل ده كله بسهولة وببساطة من غير ما تحتاج أي كورسات ممكن تكلفك كتير عشان تتعلم البرامج التانية. ولو مش فاهم قصدي بالانفوجرافيكس، خد لفه كده في القناه هتلاقي فيديوهات كتير جدا بتشرح الانفوجرافيكس، سواء ثلاثيه الابعاد او ثنائيه الابعاد اللي هي ال 3 دي وال 2 دي. زهقتوا جدا من الكلام النظري انا عارف، ولكن دي مقدمه لابد منها علشان تبقى فاهم احنا بنشرح ايه وايه اصل البرنامج اصلا اللي انت هتتعلمه. لكن احب اطمنك ان خلاص احنا كده خلصنا الكلام النظري، ويلا بينا بقى نعرف ايه هي الواجهه الاساسيه للباوربوينت. اول لما هتفتح الباوربوينت هتلاقي الشكل ده كده قدامك. مبدئيا انا عايز انصحك نصيحه، حاول تتعامل مع الباوربوينت بالانجليزي، لان علشان تبقى محترف باوربوينت وتفكر تدخل في طريق الربح منه، او حتى لو عايز تتعلم حاجه جديده فيه، هتحتاج ان انت تتعامل معاه باللغه الانجليزيه. وعلى فكره هي مصطلحات بسيطه يعني مش صعبه، حاول تتعود بس عليها. وانا كده كده هشرح بالانجلش وبالعربي طول ما انا ماشي في الكورس. اول حاجه هنقابلها هنا هي المنيو بار او شريط القوائم، زي اي برنامج في مايكروسوفت اوفيس. في هوم، في انسيرت، في ديزاين، وهكذا. وهنتعلم كل واحد فيهم بتحتوي على ايه طول ما احنا ماشيين في الكورس. اللي يهمني النهارده ان انت تعود عينيك على المنظر ده. فبرنامج الباوربوينت اقرب لبرنامج المونتاج او برامج المونتاج بصفه عامه، بمعنى ان المنطقه او المستطيل اللي انا فيه ده هي منطقه العمل بتاعتك. بتخلص شغلك فيها وتنفذه وتعمل كل اللي انت عايزه فيه، وبعدين بنكليك هنا على حاجه معينه كده هقولها لك كمان شويه تظهر لنا الشغل اللي احنا عملناه ده. تالت حاجة عندنا في الجزء ده هو الشرايح، وهنتعلم الفيديو الجاي على طول ايه هي الشرايح او السلايد وازاي نتعامل معاها وننسقها. بس لحد دلوقتي خليك عارف ان الجزء ده بنسميه السلايد او الشريحة، او بمعنى اخر مثلا دي الشريحة الاولى ودي المنطقة اللي هنشتغل فيها في الشريحة الاولى، ودي الشريحة الثانية والثالثة وهكذا. طيب خلونا مثلا نيجي هنا ونكتب كلمة الكورس كده، وهفترض ان انا كده مثلا خلصت شغلي فرضا يعني، عايز بقى اعرض شغلي ده كله واتفرج عليه. باجي هنا على الشكل ده اللي هو شبه الكاس ده، بكليك عليه، او ممكن برضو من المنيو بار فوق هنا بلاقي عندي سلايد شو بكليك عليه. تمام. كده هيبدأ يظهر الشغل بتاعي. طيب انا كده خلصت مثلا شغلي وعايز انهي بقى العرض ده. بكل بساطة ممكن تضغط اسكيب في الكيبورد، او ممكن كليك يمين في اي حتة هنا في اي منطقة في الشاشة، وبكليك
انهاء العرض او اند شو. تمام. بكده نكون خلصنا الفيديو ده، والفيديو اللي جاي ان شاء الله هنتكلم فيه تفاصيل اكتر، وهيبقى شغلنا كله عملي علشان الناس اللي بتكره النظري واللي انا منهم على فكرة. فلو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو انت اول مرة تشوفني، وتفعل زر الجرس علشان توصلك فيديوهاتنا اول باول. شكرا جدا ليكم واشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.